والغزل كلمات باذنك بس بستها. غزل كلمات باذنك بس بستها، وانا خدودك حبيبي بس بستها. بعد شو تريد؟ غزل كلمات باذنك بس بستها، وانا خدودك حبيبي بس بستها، مثل بزونه روحك بس بستها، وعرفت شلون اعلمها علي. اريد الدنيا تعرف زين حبيبي ببعده اذاني، بعد ما بي اتحمل، اريد اتزوج انا. وعندي مشكلة وظليت حاير وفرك بكفي، لو جيبا ذهب قارون لاجل عيونه ما تكفي. فدوه فدوه يا ربي قنعه وخليج الدرب، من يبعد ترى قلبي يضيق ببعده ما يتاني. بعد ما بي اتحمل اريد اتزوج اني، وما لبسه بعد حلقة، اهدي الروح انا بايده، وكل ما يفرك بكفه اكتب اغنية جديدة. بعد حرت انا شهدي له، كتلتني الترافل بي، صح انا جبل لكن اذوبا كل لوحاتي، احساسي وقلبي وعمري احبه وهو ما يدري، من يبعد ترى صدري يضيق ببعده ما يتاني. بعد ما بي اتحمل اريد اتزوج اني، وننتظرك هاليوم دار من مجلس، ننتظرك هاليوم بس مر علينا، ما يلا من فرقاك بس مر علينا، تدري الحجر هاليوم بس مر علينا، ومن طولت فرقاك دمع. الله جميل.